السلام عليكم، نهار جديد او vlog جديد. اغلبية منكم كيتسائل علاش محمد ما بقاش كيحط بزاف ديال الفيديوهات في القناة ديالو. من طبيعة الحال ما نقدرش، لان انا الخدمة اللي كنخدم يعني كنخدم واحد السيمانة في الصباحات وواحد السيمانة في العشيات، فمضطر انني نخدم وما نقدرش انني نصور. الاغلبية ديال الفيديوهات اللي كنصورهم انايا بحكم المنطقة اللي كنسكن فيها كلشي بعيد عليا، بعيد عليا مالاغا، بعيد عليا غرناطة، بعيد عليا الميريا، بعيد عليا برشلونه، يعني كنسكن في واحد المنطقة بحال تقولوا شبه نائية. على اي ماشي هذا هو المشكل، المشكل هو انه ما كيشدش الوقت. الاغلبية ديال الفيديوهات اللي صورتهم مؤخرا كنا في عطله ديال راس العام، المهم فلهذا انا حاولت انني نستغل يعني دوك العطل وانني نقدر نصور فيديوهات. واما الفيديوهات اللي غادي نصورهم ان شاء الله مستقبلا فكنحاول انني نصورهم نبداهم نهار السبت، لان عندنا السيمانة ديال الصباح، كنحاول انني السبت نبدا الفيديو ونقدر نكملو نهار الاحد، اثنين المونتاج، ثلاث او الاربع يقدر يتحط الفيديو في القناة ديالي. هذا غير من خلال التوضيح، يعني حيتاش علاش لان كنغيب بطبيعة الحال. بزاف ديال الناس كيسولوني ما كتحطش فيديوهات، كتعطل على اليوتيوب، يعني كاين الناس كتشرح لك من طبيعة الحال. المهم كاين بزاف ديال الحوايج تمايا. ملي كنت في الميريا واحد المرة قبل ما نبدا الفلوغات من طبيعة الحال كنت كنسافر هنايا في المنطقة ديال الميريا. من بين الفيديوهات اللي كنت صورتهم هي حقيقة معاناة بعض المهاجرين هنايا في الميريا، اللي حاليا الفيديو وصل 13000 ديال المشاهدة. يعني بالنسبة ليا المشاهدة ديال داك الفيديو مزيانه ولله الحمد، بحكم ان انا الله بادي. الفكرة اللي جاتني هو انه هذا الفيديو هذا ان شاء الله هنايا غادي نخلي لكم ال link ديالو هنايا، غادي تدخلوا لهذا الفيديو هذا وغادي ديروا comentario فيه ما يزيد على 88 comentario حاليا. هذا الفيديو هذا نهار الخميس 26 يناير 2023 غادي ندير عليه giveaway 50 الاورو ديال واحد منكم. يكفي انكم تدخلوا ديروا comentarios بزاف وتبارطاجيو الفيديو وتبارطاجيو يعني المعلومة مع الناس اللي كتعرفوهم. من طبيعة الحال ال giveaway غادي يدار في انستغرام ديالي، فحاولوا انكم تكونوا حاضرين ان شاء الله. à partir من 6 ديال العشية غادي نكون ان شاء الله فاتح الانستغرام ديالي باش انه نقل لكم مباشرة اللي غادي يفوز ب 50 الاورو، وكنتمنى انها تكون بداية نبقاو نديرو giveaway ات ان شاء الله ديما على حسب الفيديوهات اللي غادي يكونوا ان شاء الله في القناة ديالي. هادشي اللي كاين. شكرا لكم، شكرا على الدعم ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله نهار الخميس في 6 العشية ال giveaway 50 الاورو لواحد فيكم. ما تنساوش غير تبارطاجيو القناة مع اي واحد كتعرفوه من قريب او بعيد باش تعم الفائدة، وفي نفس الوقت واحد فيكم حتى الا ما ربحتيش انت ولا شي حد اللي كتعرفو من العائلة. شكرا لكم، شكرا على الدعم ديالكم، نتلاقاو عما قريب. السلام عليكم.